رأيت رؤيا في المنام واعتبروها كما شئتم، اعتبروها بأنها أضغاث أحلام أو كما تريدون، ولكن رأيتها في المنام وواجب علينا أن نقولها. فيا إخوان، رغم أنها قصيرة ولكن لعل بها البشرايات الكثيرة. أما هي فرأيت سيدنا عمر رضي الله عنه وأبو بكر وخالد بن الوليد واقفين على شاطئ بحر غزة. أما خالد بن الوليد فرأيته قد سحب سيفه وألحق في الكفار، وسيدنا عمر وأبو بكر ظلهم في مكانهم ثابتين ينتظرون الأعداء. فيا إخواننا، رغم الظروف التي نعيشها اليوم في غزة، إلا أن الله سبحانه وتعالى سينصرنا لو بعد حين. والله إننا ما نراه في غزة من آلام وأوجاع، فثباتنا وصبرنا على كل ما نراه اليوم في غزة هذا أكبر انتصار من الله، لأننا قد صبرنا ورضينا بما قسم الله لنا، ونسأل الله جل وعلا أن يعجل بالفرج على أهل غزة.